ما اليوم غادي يعطينا استاذ امتحان ال maths. وياه، عرفتي اليوم باين غادي يقصح معانا. ودابا اش غنديرو؟ يلا. عرفتي يا خويا ما عندنا من نديرو، وحق الله هادشي اللي كاين. إيه، واش غنديرو؟ اللي في دماغي ديرة. المهم هو استاذ دخل. يلا حفظتوا داكشي اللي قلت لكم البارح، جبدوا ورقة وستيلو وخرجوا الامتحان. اللي لقيت عنده شي غلط غادي ياكل تحميله. نسيت ما نقول لكم، واللي لقيت عنده النقلة غادي ندير به تقرير للمدير، وممنوع تدوي مع صاحبك. كي جاك الامتحان بعد انا جاني مشحح ديال بصح وسوق الصح معنا هاد المرة وقيلا ياك. ويه انا بعد غا شفت في الورقة صافي كل شيء اللي كان في دماغي مشى. المهم غدا ما عندناش القراية، شوف دوز عندي الدار. ياك بعد عندكم السانسور، حتى انا رجلي راكي عيا في الدروج. صاحبي عندنا السانسور، عندنا بلاي، عندي جابيتي يا اجي جمال قرات قاصح. صافي صاحبي، جوج الليل تلقاني عندك. ولا صاحبي، جوج الليل قليلة يا صاحبي، مع ديك الخمسة، خمسة مور الفجر جي. صافي مشات، يلا تهلا. صافي ولكن ما تعطلش عليا. صافي صاحبي كون هاني، ما نتعطلش عليك. واحد السلام عليكم. تعطلت عليا يا صاحبي، عيط 8 وما فقتش. لو. ودابا ما نلعبوش البلاي. ودابا اش غادي نديرو الا ما لعبناش البلاي؟ bien sûr غادي نمشيو للقهوة. وهي اللي درتيها ونضتي دابا. شنو طلبتي انت؟ انا طلبت قهوة قاصحة، وانت شنو طلبتي؟ انا طلبت براد ديال اتاي. صاحبي عطيني شي سؤال في الكورة، صاحبي رجلي الملال وحق الله في الكورة. ايه ايوا عطيني افضل 5 الفرق في العالم، في العالم كله بالنسبة لكلشي. انا صراحة ما اعرفش، ولكن نقول على الله. المهم في المركز الخامس عندنا مانشستر سيتي، في المركز الرابع عندنا ليفربول، في المركز الثالث عندنا باري، في المركز الثاني عندنا البارسا، في المركز الأول عندنا الريال. طبعا قولي صحيحة. متأكد؟ وصاحبي دابا غتبقى دير لي تأنيب الضمير. قول لينا صاحبي دابا صحيحة ولا لا؟ صحيحة. ودابا إلا وصلتي حتى لهنايا فانت شخص مميز، وما تنساش دير ديك اللايك والاشتراك وفعل الجرس، وقول لينا شكون هو احسن، واش طه ولا ريان؟ يلا كتبوا لنا كاملين في الكومنتيرات.